الصغار المتعلمان بصف اللغة العربية يقدم أمام حضراتكم أنشودة ممتعة ومروحة جعلت السامعين في درب وموج بجمال صوت وحسن رحمة. تقبل الله منا وشادر مزيد التوفيق ونجد منه. وإلى ساداتكم الآن الأخ الكريم عبد الحسيب المتعلم بصف اللغة العربية يخطب أمام حضراتكم حول الموضوع أهمية اللغة العربية، فليتقدم مشكورا الأخ الطالب عبد الحسيب.